مساء الخير عليكم. واش راكم يا الحرين يا الحرات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير في هاد الشتيوه وفي هاد الحال الرائع رائع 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 رائع. ان شاء الله يا ربي ينعم علينا بالخير في هذا العام والعام جديد، العام جديد سورتو بيان سور. هذا راه خلاص بون. حبيت اليوم ندير لكم واحد انا درتها واحد الوصفه هكذا سهله سهله سهله، هي بالسلق. فوالا انا كنت غليت السلق لافي، كنت غليته في الليل ودرت له الملح كامل وخليته يقطر. لازم يقطر مليح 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 بهذاك الماء تاعو، وهو يبطى على بالكم السلق يبطى بزاف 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 باش يروح له هذاك الماء. دونك غليته في الليل ودركا راني ندير فيه. درك تشوفوا كيفاش نديرلو. هي المثقبه بالسلق نجوزوه من بعد يعني وصفه اللي نجمو الي سالي وناكلوها بلي تروك هذوك سالي بيان سور، تكون بشريبه ولا بكاش حاجه هكذاك تكون خفيفه افيك اون سوب اوسي. فوالا هاوليك السلق تاعي كان درتو البارح في الليل وخليته مليح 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 يقطر. فوالا ومن بعد خديت شويه تاع السميد مويان ودرت له الملح. انا حندير له فوالا الملح وغير بزيت الزيتون، درت له شويه تاع الزيت هذيك الزيت اللي نطيبو بها نوي دو تابل، مي الكثره درت له زيت الزيتون. واش نقول لكم، جا بنين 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 روعه. اي لي تري تري بون. فوالا درت له الزيت هذه ما كثرتلوش بزاف، وزدت له زيت الزيتون. بعد بيان سور لميت هاد السميد هذا بالزيت والملح و فوالا، غير ما درتلوش بزاف الزيت، كثرتلو كثره الزيت تاع زيت الزيتون. ويجي واحد والبنه ما نقولكمش. ان شاء الله تجربوها وتاكلوها ان شاء الله بالصحه والهنا. فوالا هاي لك زيت الزيتون هنايا ودرتها، درتلو زيت الزيتون جا حاجه واحده اخرى تري تري بون. فوالا لازم بون العبار. انا درت عبار ونص تاع سميد، ودرت عبار يعني بريسك نص عبار تاع ليدام. وفوالا نزدت معاه هذاك السلق اللي كنت غليته في الليل. ومن بعد ندخلوه مليح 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 في هذاك السميد. دخلي كاع هذاك السلق هذاك مليح تاني يدخل مليح في السميد. فوالا هكذا البرد البرد هادو وصفه تاع البرد. فوالا وصحي بالبزاف باسكو هذاك السلق كالكو فوا دائما لا ميم غوسيت شطيطها بالبطاطا ولا شطي وحده وكاع ولا بلي ولا كيما نديروه بالبوراك. دونك هادي ما نعرف كاين بالك الناس بزاف يعرفوها، مي واش نقول لكم تري تري بون. ومن بعد فوالا دخلت كامل مليح هذوك لي داك السميد وكاع في داك السلق. ومن بعد بديت نرش فيه غير بشويه تاع الماء باش نلمو. وكل واحد عينو هي ميزانو. فوالا العبار ما نقدروش نعبرو، هادو الوصفات هادو تاع زمان ما نعبروهمش، ماشي بالميزان تاخدي الميزان ولا مزور. هادو واحد عينو هي ميزانو بالوقت افيك ليكسبيريونس وكامل. ولينا غير نشوفو حاجه نعرفوها اسكو نزيدو لها ونقصو. فوالا هنا جا طري اكسترا اوردينير. فوالا واحد ما يعجنوش يلمو غير هكداك شويه. من بعد لو بلان دو طرافاي درتلو لو بلان دو طرافاي، درتلو شويه تاع السميد هكذا باش نلم هذيك العجينه.
هاد الخبز هذا بنين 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 بنين، ما عندي ما نقولكم. يفو جوست لو ريوسير. الملح سورتو الملح، واحد يديرلو الملح. شوفوا شحال راه طري هنايا فريمون، ما خليتهاش ترتاح، درتها ديريكتومون تمتم بلا ما ارتاح بلا ما حتى حاجه. دونك خليتها شويه هكذا بالغلو باش ما تجينيش خشينه، وبديت نخدم فيها هكذاك بيدي غير بالعقل. كما نعرفو السلق فيه بوكو دو فيتامين، وانا هذا اللي شريته، شريت هذاك السلق السوفاج، ما شريتش هذاك السلق هذوك لي زيبينار. سي ايدي و سي رار كاين لي بلاد وكاينين لي زيبينار ماشي كيف كيف، و سي رار باش نصيبوه. على بالكم قليل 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 نصيبو غير كالكو زون يجيبوه. فوالا وقسمتو هكذا اون 4. surtout مليح avec des soupes. تجوزي معاه تجوزي بلا سوب، سي سي اكسترا، خير من الخبز. surtout نعرفو فيه زيت الزيتون. اليوم بعد درتو انا عندي مقله، عندي طاجين ما يجيش فيه يلصق لي بزاف هذاك الطاجين حتى نشوف مع واحد اخر. دونك نديرو انا فيه هاد المقله هادي سبيسيالمون نديرها غير هكذا هاد الوصفات هادو. شوفوا كيفاش جا هنايا، مي جا طري. حاجه واحده اخرى سورتو دراري ما نعرفوا بلي ما يحبوش السلق هكذاك كي يكون جواز وكاع، دونك اوطون واحد يكلخلهم دو طون زون طون، يكلخ الدراري ويدير لهم هاد الوصفات كيما هادو. وانايا حبيت بون بقالي شويه سميدو كاع ودرت هكذا شويه نتقبها كيما نقولوا، كل واحد كيفاش يسميها، باش نشرب بها قهوه ان شاء الله الى حيانا ربي غدوه ان شاء الله. ومام البنتي كي تخرج من ليكول وكامل، دوك نديرو لها بديت تحبها افيك بشويه تاع افيك ان بو شوكولا من الفوق ولا ان بو دو كونفيتور. دي تري تري بون، خير من لا باتيسري، خير من واحد منين داك واحد يبدل. مام هكداك مع العشيه كي تحبي واحد يحب يبخون تيزان ولا الى كومباني بهاد بالمتقبه هادي. على بالكم راهم يا مات الشتا ويا مات البرد، هذاك واش يلزم بوغ اكومبانيي لو كافي تاع الصباح، لو بتي داج تاع الصباح، ولا تاع القهوه تاع الربعه تاع العشيه، او تاع السهره. وشنو فيتا تري تري اتونسيون، سميد لازم يكون موين، ما يكونش لا سمولين هذيك رقيقه هذيك، لازم يكون هكذا. وشوفوا هذا فريمون عجبني، بيض جاب صفوريه، عجبني بزاف وجا ساهل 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 العجين. انا كنت درت في النهار درت شويه بركوكس ما وريت لكمش، معليش بروشين فوا نوري لكم، كنت شويه مشغوله. دونك صباح درت البركوكس وخليته العشيه بون ما فطرناش به، دونك خليته العشيه بور لا كومباني بعد متقبه هادي.
فوالا هنايا ثاني درت لها هذه، درت لها زيت الزيتون. ما تضرش زيت الزيتون، سي تري بون. زيت نباتية صحية. فاصون نورمالمون هاد الزيت، هادي زيت زيتون على كومباين كاع لي بلان تاوعنا، باسكو فيها فوائد بزاف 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 اللي تنفع لصحتنا. راه دوك درتها هادي غير بزيت الزيتون، و اني نوجد فيها هكذايا، لميتها غير بالعقل. شوفوا داك الزيت شحال شباب، فريمون شباب. فوالا لميتها هكذا بالعقل، واني نوجد فيها باش نطيبها. في الصيف مع لي زومبورغر وبطاطا مقلية et tout ce qui s'ensuit. وفي الشتاء وي نتحزموا للكوزينة ونبداو جانا في راسنا نديروه. وي وي سي كوم سا، اللي جانا في راسنا لازم نديروه. ويقول لك واحد المتن: كل ما يعجبك والبس ما يعجب الناس. الماكلة ماشي مشروط واحد ياكل دايما دي بلا كوبيو كيما لي بلا دو qui contiennent c'est des viandes des machins et trucs et tout ça. ماهوش مشروط الناس تاكل واش عندها. المهم انسان يقوت ولادو ويقوت روحو sans faire trop de chichi. هادو هما الوصفات تاعنا تاع زمان اللي كانوا يماتنا يديروهم، و كانوا يديروهم. مي سي فريمون كانت واحد لا convivialité autour de ces plats traditionnels. كنا قاع نتلمو قاع الفاميليا، كبير صغير، سورتو حنا دراري شحال كنا نحبوا هاد المأكولات هادي، سورتو مع القهوة قاع كاسكون ايمي سا اون غافولي، فريمون اون غافولي. كانت العائلات تاعنا نشفى، كانت عندي واحد كوزين كانت تسكن في او بور دو لا مير. كي كنا نروحو لعندها، الله يرحمها يوسع عليها، الله يرحمك يا صالحة، الله يرحمك الله يرحمك، كانت دير لنا غير هادو، غير ندخلو للدار. نو نيتي توت لا فامي سو ريونيسي باسكو سيتي مون اونكل، وكامل نروحو للبحر كاع باسكو يزابيتي او بور دو لا مير. كنا صغار حنا ولاد البحر، حنا تربينا في البحر، نعرفو البحر، نعرفو. دونك تربينا مع السردين مع سيتي فورميدابل. دونك كانت دير لنا هاد المتقبه هادي، كي كنت نطيب فيها ديجا je me suis rappelé de ces moments merveilleux qu'on avait passé كي كنا صغار. الوغ كاع دراري كاع دير لنا غير هادي مسكينه. كانت واحد المراه شحال كانت مضيافه. شوفوا on était très très nombreux. كان يجيو j'avais une famille qui habitait à سوسطارة، يجيو من سوسطارة، يجيو من بليده، يجيو باش نتلاقاو كاع فهاديك الدار. فوالا هي ديك المثقبه بالسلق هي طابت. شوفوا كيفاش طريه، الي تري تري بون. من ننصحكم باش ديروها و فولا بارطاجي مع الناس اللي تحبوهم. جات بنينه بنينه بنينه، واش نقولكم. فوالا دونك ديروا لها زيت الزيتون. دونك قلت لكم كنا نتلاقاو هكذاك، وهذيك المثقبه تاعي اللي طابت لي ان شاء الله غير احيانا ربي نشربها بالقهوه، نخليها هكذاك دون دي بواط، وكي نسحق هكذاك نجبدها مام بوغ ما في هكذاك تحبها تانيك في السهره بوركوا با. هادو هما الوصفات اللي لازم واحد ياكلهم في هاد لا سيزون هادي. فوالا راهي سخونه
فريمون هذا وين خرجت من الطاجين كومونتي. قلت لكم كنا نتلاقاو كاع في هذيك الدار. ils avaient une grande villa. C'était une villa au bord de la mer. كنا كامل نتلاقاو ثماتيك. هاي ليك الوصفة هنا طيبة واجدة. قلت لكم كنت درت البركوكس هاوليك قدمته في الطبسي تاع الطاجين. فوالا. وهاي ليك هذيك المثقبة بالسلق راهي طابت. دونك اون فوالا كومباني افيك سا. البنات ان شاء الله تكون هذه الوصفة عجبتكم، هذا الفيديو تكون عجبتكم. نقول لكم بقى على خير. ما تنساوش دو فوز ابوني. جدد نقول لكم يعطيكم الصحة والقدم نحبكم. مالغري راني نشوف مانيش نشوف بزاف لي كومونتير، مي بون راكم مشغولين بوتيتر ولا ما على باليش. نقول لكم بقى على خير. و يا الحرين يا الحرات، خليتكم في امان الله، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى.